واش باغا تهضري معايا وباقا جالسة تما؟ اجي اخويا، مالك انت اخويا مع بنتي اللي داير ليا هاد الحالة كاملة وكتحرش عليا؟ اشنو درت لها بنتك انا؟ بعد ليا من بناتي، بناتي خرجتيهم ليا الطريق ودرتي لهم قنوات وخرجتي ليا انايا على حياتي، ولا كلشي كيهضر عليا. شوفي، انا نقول لك واحد الحاجه، القنوات راه انت اللي بديتيهم. انا لا درت قناة عارفه راسي علاش درتها النهار الاول، وعارفه راسي فاش خدامه، وانت شوهتي بيا، دافع عليا داك الكرش وشاد بنت من هنا وبنت من هنا وكتحلب بهم الفلوس اليوتيوب. الله يهديك، الله يهديك، هذوك راه بناتي، لالا ندير بهم اللي بغيت. انت مالك انت؟ شوف، خليتك تزوجتي وطلقنا وعاود رجعنا، وعاوتاني ما تبقاش تركب ليا فوق راسي، الله يرحم لك الوالدين. انا ما راكب لك لا فوق راسك لا حتى حاجه، الله يرحم لك الوالدين. هذوك بناتي، هما بغاو يديروا قناة وانا موافق. انت مالك؟ اش دخلك؟ دخلني ويا عباد الله، راه بناتي وليتي كتحرشهم عليا وكيمشيو عند المراة الثانية وكيبقاو يتعاطاو معايا انا. وكل ما لقاوش الخير في المراة الثانية وكاع ما يديروا لك هكاك. خرج عليا، خرج عليا، الله ياخذ فيك الحق. فين غنخرج؟ داري هادي، فين غنخرج؟ هذه زيد عاد الثانية والله بقيتي عاد هنايا. اسمعي لالا، هذا راه داري هادي، راه خير الشر. والله حتى غتخرج. انا باش شوف كيهبيله، واش معاك؟ خرج، عطيني ابتسامه، خرج سير، الله ياخذ فيك الحق. وعباد الله، وعباد الله، وتبقى عباد الله، وعباد الله، وقتلوني قتلوني الدريات. اهلا. بخير، كي دايرة؟ لاباس. لاباس عليك؟ بخير. لاباس الحمد هاني. لله. مالك؟ شتك معصب. مشيت لعندها، بغيت زعما نشوفو، نجلسو نشوفو البنات ونشوفو سميتو. راكي عارفه خصنا نقادو ال AdSense. ايوا جرات عليا، قالت لي ديك مرتك كدير ليا وكتجبدني وكتعايرني ودات ليا بناتي وفعلات ليا وتركات ليا. كنقول لها الله يهديك زعما، وكنحاول نقاد معاها ساعة والو. واش غادي نقول لك، طلع ليا شي دم. هذيك اصلا انا وياها ما كنتحاملوش من شحال هادي، وانت عارف هذا الشيء. اودي الله ياخذ فيها الحق. الله ياخذ فيها الحق، بنت الحرام ما كتسواش، والله ما كتسوى. نسات كاع داكشي اللي كنت كندير معاها. قالت لالا هي اللي وكلاتني وهي اللي شرباتني وهي اللي رداتني راجل وهي اللي شرات لي الحوايج وهي اللي شرات لي الطوموبيل. اش غادي نقول لك؟ ولكن غير بلاتي، عرفتي بناتي غنديهم معايا، غنديهم في صفي. شوفي البنات خصنا نجيبوهم عندنا. شوف، هادشي اللي قلتي هادشي اللي خصني ندير، حتى انا خصني نجر البنات لجهتي وجيبهم من عندها، ما تخليهمش عندها. انا بغيت البنات عندي، راك عارف البنات نشري لهم حاجة من هنا وحلاوة اللسان وناخذهم اكيد باش نطلع بهم ال AdSense، راك عارفه حبيبه ديالي. والله الا فكرة زوينة هذه بالله. عرفتي غنجيبوا البنات غنديروا بهم العجب، وتا ديك القناة ديالك خصها تطلع. نشوفوا ليها شي حيله، بحال مثلا نقولوا لعباد الله راكي حامله. عجبتني الفكره. نديروا راكي حامله، دوز المدة عاوتاني نقول لهم طاح. طاح. فهمتي؟ نطلعوا المشاهدات، خصهم يطلعوا. السلام عليكم. السلام. كديره؟ بخير؟ لاباس عليك؟ مالكم مخلي الباب الدار محلوله؟ يا اختي وقيلا باك اللي خرج. اه وقيله واختك كنتي مشى. قولي لي اختي البرد. بزاف زدتي عليا، قولي لي. جاية باليزتك اختي. ايوا صافي اختي، انا قررت باش نجي نجلس معاك. قولي والله. فرحتيني. دابا شوفي، دابا عاد باش غنبقاو نخرجوا. شوفي اختي، ديك امك هذيك الله ياخذ فيها الحق. شوفي انا معايا غتعيشي اميره، خلي اختي هي من دار لدار، اختي تمشي تنقش ولا تدبر راسها. شوفي انا اللي بغيتيها نشريها لك، تبك غادي يفرح بزاف والله اختي. غتهلاي فيا. واختي تهلا فيك. عارفاك انا عزيزه. الله فيك اختي والله. شوفي فرحتيني. شوفي من اليوم. شوفي البيت المخير شديه في الدار، واللي بغيتيها ديريها. صافي. شوفي الريريك وشوار شوار. صافي اختي، باغا صافي. نحل التيك توك، خاصني نفرش بيتي أحسن. شوفي غندير لك احسن فراشتي معايا، ديري يدي في يديك كوني هاني. يا ربي يخليك ليا صافي. ويلا المشاهدين، الله ياخذ فيه الحق، هذاك ولد الحرام، هذاك كرش الحرام. شوفوا واش داير ليا وهرب ليا البنت داها وبدات كطعن فيا وكيعايروني في les vidéos، كيخرجوا عليا انا يسبوا فيا. ياك ياك، هضري هضري، انت اللي ديتي عليا الراجل وديتي عليا البنت، واخا عليك والله ما تبقى فيك، وربي راه غينتقم منك. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، خرجتوا عليا الله ياخذ فيكم الحق. ويلا عباد الله، غير شهدوا دابا نتوما بالحق، انا اشنو غادي ندير مع هاد الناس؟ اش غندير مع هاد الناس كاملين؟ يا ربي دير لي شي تاويل ديال الخير. الراجل من قلت وكلته وشربته وما خليت ما درت عليه، وحمرت ليه الدجاج وكنت كندير وكلو الشوا، والشوا عمرو ما كلاه تاكلاه معايا، وما خليت فين ديتو وخسرت عليه كاع رزقي وما يستاهلش. مني جات هذيك خيتي قلبتو عليا، ولكن ها بلاتي العاقبة هي الاخرى. انا غنوريكم. السلام عليكم وسمحوا لي كثروا من les j'aime و les commentaires، الله يحفظكم ليا، الله يحفظكم ليا، عارفاكم واقفين معايا كاملين. حبيبه. عرفتي هاد الشهر هذا غندير لك واحد البروتين، غنديك عند واحد صاحبتي تصرعك. بصح؟ اه والله. ميرسي. عرفتي شنو غنديرو؟ خصنا نديرو شي فيديو انا وياك ونحطوه. شنو نقولوا؟ نقول لك واحد الحاجه، ما تقلقيش مني. قولي. عرفتي باش نطلعوا ال AdSense خصنا نهضروا فيه على ماماك. شنو خصني؟ ما قداش على المشاكل، غتقول لك جيت هنايا عاوتاني وبركتو انت راك عارفه. لا لا، ما هضرة الناس. تخافيش ما تخافيش. شوفي يا بنتي، راه تسمعي كلام مريم، عرفتي علاش؟ ما شفتيش الفيديو اللي دارت لي انا؟ ها صحابي في القهوة شبعوا فيا ضحك، قالوا لي ما خلاتش لك يا الموسخ يا الداير، وما خلاتش لخالتك مريم. ها مريم كي كتعامل معاك؟ الصراحة كتعامل معايا مزيان. مريم بغات تديك لامك انت. لا. ها؟ انا اللي جيت راسي. وراه هادشي خص تخرجي وتاكديه في شي فيديو، خص تخرجي بشي فيديو وتقول لهم راه غير كتكذب، وباش الناس تعرف الحقيقه. بصح. يا ولا تخلي دابا هذه مسكينه مظلومه. الناس انايا كيشوفوا فيا شوفه ناقصه، وانا ما صرفت فيها غير الخير وفيكم. وراه عندنا لك واحد الاخبار، راه غيتزاد خوك ان شاء الله. بصح؟ ها راه حامله. يا اختي حامله، ناري، صافي اخيرا غيتزاد عندي خويا. الله والله يخليك. الصراحة انا فرحت لك، الله يكمل عليك بالخير. امين. الله يكمل عليك بخير اختي ان شاء امين. الله. حبيبه، صافي شوفي معانا ما يخصك حتى شي خير، وهادشي اللي قال باباك صافي ديري لي خاطر حتى انت. صافي واخا بابا، اللي بغيتي انا غادي نديرو، غادي نخرجوا فيديو ان شاء الله. عارف اللي كاين بنتي، عارف اللي كاين، الله يخليك ليا. بارك الله فيك. الله يخليك الله ليا يخطيك بنتي. عليا حسنتهم، والله لا يخطيك. الله صافي يخليك في العشية ليا. تمشي شوفي. معايا فين؟ تمشي معايا ندير لك بروتين لشعرك ونقادك تولي وحده اخرى. صافي واخا واخا. انا نعطيكم الفلوس، هذاك الشيء ديال العيالات انا راه ما كنعرفش فيه، ولكن انا معكم باش عمر ليا ما بغيتو. ال compte، اصلا ال compte راه بدا كيوصل الخابيه. لا لا، مرحبا، الله يودي، وحتى الفاطمة الزهراء ان شاء ديروا الله. ليها compte. فاطمة الزهراء ان شاء الله. ان شاء الله. غادي نقاد لك الامور كامله. عارفه اللي كاين بابا، الله يخطيك عليا الصراحه. الله يودي، الله يودي يا بنتي، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. ويلا اختي نخرج. يلا حبيبي. الله والله الا مريم كطيح عليها شي افكار. عرفتي دابا غيتزيد توسع المشروع، ما كاين غير فلوس ال AdSense، فلوس ال AdSense، فلوس ال AdSense. عرفتي مع هاد الخبر ديال الحماله، عرفتي ولا البشر غي كلشي غيتكب على la chaîne. منير، على السلامه. الله يسلمك. امتى جيتي؟ انا كنت خارجه عاد دخلت. اييه مزيان، كنتي خدامه؟ مشيت خدامه، مشيت نضرب تماره على سعدي ووعدي. ايوا مزيان، ايوا مزيان مزيان، بعدا اللي لقيتي مثلا. لقيت فيك الخير نتايا. الله يهديك عليا. فاش الله يهديك عليا؟ ديك السيمانة الشي اش درتي ليا؟ بغيت نفهم هذا الراجل فين باغي توصل بهذا الشيء ديالك. واسيا، الله يهديك عليا، الله يهديك عليا. فاش الله يهديك عليا وانت يا حرجتي عليا البنت وشديتيها وجمعتي لها حوايجها وديتيها عند مرتك الثانية، ومخليني انا هنا كنتقاتل مع ولادك الصغار، مسامح فيهم، ما عارفهم لا واكلين لا شاربين لا جيعانين لا لابسين. ها؟ لا انا عارفك تقدي بولادك وما تخليهمش، انا عارف هذا الشيء، عارفك مرا ونص، ولكن بالنسبة للبنات والله الا قال لك مرا ونص، كون كنت مرا ونص كاع ما دير عليا الضره. شوفي البنات انا ما حرجتهم، ما درت لهم حتى حاجه. البنات انت ما كتعامليش معاهم مزيان، طلع لهم الدم وبغاو يجيو لدار باهم، واش بغيتي نجري عليهم؟ راه ما نقدرش، وهانا باقي كنجي لعندك. ياك اسيدي، واخا والله الا مزيان، وما كتمرق ما كتعرق، ووجهك قاصح، وبناتك وليتي كتاجر فيهم وتجبع على ظهرهم الفلوس، ومساكن حيت لقيتيهم ما عارفينش، وبديتي كتحرشهم على امهم كتعمرهم، تقلبوا عليا وجههم. اش غتقول الله غدا؟ هضر. واه يا جماعة راسك، هذوك راه بناتي، هذوك راه كيما بناتك بناتي، بغاو يجيو عندي وهما بغاو يديروا القنوات، نقول لهم انا لا، انا لا، لا ما عنديش المشكل، ياك ما كيديروش شي حاجة عيب، ما كيديروش شي حاجة حرام. ياك اسيدي، على القنوات درتيهم ليهم، وال AdSense عندك انت في سميتك، الريال اللي الله يحضر السلامة تحطت تشدو انت ديرو تحت منك وتمشي تخشيه في المشاريع ديالك، ما ملكتيش. وديك الشارفه، ديك العقروشه ديال امك، ها اللي كطلت هي خارجه عليا في فيديوهات، هي تحلى الفوب ودارت قناة على ظهري، ولا كلشي كيخدم بسميتي، انا اللي كنت معروفة. ديك القناة نهار الاول انا راه كنت دايرة على الحنة، تا ولينا حنا دابا في الفم كاملين، المغرب كله كيهضر علينا. اسمعي نقول لك واحد الحاجة بنت الناس، امي خليها عليك في الثقة، ما تبقايش تجبدي على امي، امي خليها عليك في الثقة، امي عمرها جبداتك، امي عمرها جات عندك. ياك اسيدي، ما قلباتهاش هذيك المراة عندك هذيك اللفعه وحرشاتها، ولا حتى هي كتعاطى عليا في الفيديوهات وشوهتني. ها مرت ولدي دايرة، مرت ولدي جيعانه، مرت ولدي ما كتلبش، مرت ولدي خارجه على بناتها. انا خارجه على بناتي، ها تقلد بيها. والله ياخذ فيك الحق، واليوم الدنيا وراه غدا الاخرة، وربي راه غينتقم. وما كتعرفيش تصرفي مع بناتك عباد الله، وبناتك ما كتعرفيش ليهم، وداك الشيء علاش بناتك ما بغاوش يعيشوا معاك. باش يعيشوا معايا. ما بغاوش يعيشوا معاك. كاع سير عند مرتك الثانية، مابقاش الدور عندي. كاع سير عند مرتك الثانية، يلا غبر، بقاش تجي عندي انا لهاد الدار. عاد جي انايا نوضو انا وياك وتمشي تقلب وجهك سيمانه وتم جاي عندي دافع الله داك يعاون. الكرش بحال بوصيحه. صراحة انا داك ال ensemble عجبني بزاف والله، اكثر في هذاك ال orange واعر. انا ناخذ انا في الواحد في ال noir، انت ناخذ لك واحد في ال orange، نبقاو نلبسو بحال بحال باش نديرو les vlogs، داكشي يكون ناضي. وياه. عرفتي شنو نسيت ما قلتش لك؟ خصنا ندير فيديو نقول لهم راني حامله، والفيديو ديال الحماله ونطولوه ونجبدوه. بصح نيت باش ماما تبقاش ونبقى تعرف ونبقى نمشي انا وياك les magasins، ونبقاو نختاروا الحويجات تاع الوليدات الصغار. صافي شوف. انت اش بغيتي، وليد ولا بنيه؟ واللي جاب الله، صراحة انا مكاش وليد. ياكي صافي. اللي جاب الله وصافي. صافي ان شاء الله، الله زيدي يصاوب. أختي، نديرو داك الفيديو داك. سيري يلا. نخليك انت تهضري ولا انا اللي نهضر؟ انا اللي نهضر. يلا. انا اللي نعطيهم المفاجاه. يلا سيري. صافي هي هذيك ياكي. صافي هي هذيك، كتباني فنه تبارك ربي الله. يخليك عويناتك. السلام عليكم، اهلا، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ توحشتكم بزاف. المهم انا عندي لكم واحد المفاجاة اليوم زوينه، واش غادي نقول لكم؟ المهم مفاجاة انا ليا فرحت وفرحات بنيتي وفرح راجلي، وحتى نتوما حيت ولينا عائلة وحده غتفرحوا معايا. انا رانا حامله. صراحة انا فرحت ليها بزاف، وانا بغيت يكون عندي شي خو ولا اخت من مريم ان شاء الله. الله ييسر لهم يا يخليك ربي. حبيبه، والله يكمل عليهم بالخير. والله يبعد علينا عينين الشر. امين يا ربي. حبيبه بارك الله فيك، الله يخطيك. شكرا صراحة حبيبتي. مريم عزيزه عليا بزاف، وكتعامل معايا بواحد طيبوبه وحنينه بزاف بزاف، ربي يخليك حتى انتيا. وكنتفاهم انا عزيزة عليا. وياها. الله يخطيك حبيبتي، بارك انتيا الله عزيزه فيك. عليا. الله يخطيك عليا. الصراحة ان شاء الله هذا الفيديو ان شاء الله غادي يطلع في ال tendance ان شاء الله. صافي كون يعني. ويلا ويلا عباد الله. صافي يا ماما، دابا عجبك الحال، بقيتي غير بوحدك. بقيت بوحدي. نوضي لا فيك النفس حتى سيري تبعيهم، ولا باغا تبعي لي انا اختك في هباله حيت مدصره عليا مرت باها. حتى انت ماما قاصحة، راه الحق نقولوه بلا ما نبقاو نكذبوا. اويلي على انا قاصحة، على انا تربيتي فيكم، وهادشي كامل اللي كدير مشى ليا خسارة، بحال تكبيت الماء في الرملة. ها بغيت نعرف انا واش والده بنات ولا والده العدوات. ها هضري. راه انت عدوه ديال راسك ماما، كتنوضي كتحاربينا وكتبقاي تعايري اختي في les vidéos، وداك الشيء راك لا من الحق نقولوه. ياك اختي انا كنعاير بنتي وبنت وهذيك السلقوطه ديال اختك اللي كتخرج عليا في فيديوهات هي وباها ومرت باها، وجالسين نسمعوا فيا غصبان، يا الفاعله يا الجيعانه ما كتعرفيش تلبسي، الجيعانه دايرة طوموبيل غير من الجوع، ما خلاو فيا غير اللي نساو، ضلي كاع النهار تتنقشي لعباد الله. على ما امتى كنقش عيب؟ ماما انت عارفه اني عندي المشكل كيبقاو يضحكوا عليا الدراري وبلاش في المدرسة، راه قلت لك ما تبقاش تردي معاهم، ولا ملي كتبقاي تردي معاهم راهما داك الشيء اللي بغاو ميكي عليهم. ياك انا لا، وملي تاتي كتخرجي في فيديوهات وتبداي تهضري عليا وتهضري على باك وتهضري على اختك وتهضري على مرت باك، ديك الساعة انت يا داكشي عندك عادي، انا لا ما كتقبليش هضرتي. انا اصلا بابا اللي تيقول لي فاش نكون معاه في الطوموبيل غادي بيا المدرسة ولا جايين، هو تيقول لي دير هذوك les vidéos. انا اصلا بعيدة منكم وما عندي ما ندير بهادشي ديالكم، انا طالع عليا هنا في راسي. وما لا حاطك السيف على عنقك، ما تعرفيش تخرجي في عينك وتقول لي لا، راه باغي يجمع بك ال AdSense، باغي يدخل بك فلوس صحيحه، راه جالس كيبني في المشاريع وكيكذب على عباد الله، ما عنديش حقها، عاونوني، كانوا غيديو لي القناة، مو كان خلصت شي واحد كان غيدير لي القناة، انا غندير لي القناة، ما ديت حتى ديال اختك، بقى لي غادي داك بكريشه والحرام نفعلو. غنقول لك ماما جوج كلمات، لا بقيتي بحال هكا حتى انا راه غنمشي نعيش مع اختي ومرت با وبا. كاع ديال المسخوطه، سيري باه يلقيها لك، يلا سيري سيري تبعيهم، يلا سيري تهزي حوايجك وسيري جلسي معاهم بحال اختك كما دارت لي، الله ياخذ فك الحق. او يا عباد الله غيقتلوني هادو، او يا عباد الله غادي نتسطى مع هاد القوم الهجيج المسطي. شوفي عرفتي اش غادي ندير؟ غادي نمشي لعند هذيك خيتي. علاش؟ بغيت نمشي نشوف معاها مع البنت طرطوها، نجيبها اميمة. اميمة خصها تكون معانا. بصح. مع هاد الاخبار ديال الحماله وداك الشيء خصها تكون ما معانا قلتش اميمة. لك درت واحد الفيديو. ويلي. والله انت ما حملاتش راسها ملي شافت الفيديو. عرفتي اش غادي نقول لك؟ قلت بلي راني حامله وداك الشيء وما حملاتش راسها، غتموت غتطرطق. خليها، انا بغيتها تموت. خليها تستحق. المهم انا غادي نمشي عندها، غادي نشوف مع اميمة. كيفاش ندير ليها باش نجيبها جيبها تعيش كلها معانا. هاد الدماغ. لا لا، غادي نشوف كي ندير ليها. ما نوصيكش، كوني راك هانيه. عارف. كوني هانيه، غنشوف كيفاش ندير ليها يلا إن شاء خلينا الله. نمشي يلا. يلا يلا، الله يعاونك. ايوا اش غنقول لكم اخوتي، المهم ان شاء الله اي حاجة كانت، اي جديد كان، راني غادي نمشي معكم دقه بدقه. بنتي. اه بابا. كلشي مزيان؟ لا باس. امورك بخير؟ الحمد لله. شتي ماما كاش كدير ليا؟ ها شتي المعيور اللي كتضل تعايرني، تبغي اللي يعايرنك باباك هكاك؟ حتى نتوما بابا كتعايروه، انت ومراتك وانت واختي. سمعي، غادي نقول لك واحد الحاجه، انت واش معايا ولا معاها؟ انا راه اللي خصاتك انا معاك. عرفت بابا. انا راه عارفه ما كتعاملش معاك مزيان. اجي انت بحال اختك، اجي تجلسي معايا، اجي واللي بغيتيها غادي هي اللي غادي تكون الحاجة المخيره ديالك. واخا بابا، صافي اللي بالك. الله يرضي عليك. شوفي، انا راه ما تعتبرينيش انا بحال باك، انا راني باك وخوك وصاحبك وكل شيء انا فيا. شوفي، انا راني راك عارفه انا راني jeune، انا راني نمشي ونجي معاك ونهضر معاك، واي حاجة كانت انا نقضيها معاك، ما كاين حتى مشكل عندي، فهمتي؟ وكنخرجوا، غنبقى نخرجك يوميا ان شاء الله، واللي بغيتيها هي اللي غادي تكون. عارفه بابا اللي كاين، ولكن عاوتاني ما بغيتش نخلي ماما بوحدها ونمشيو كامل، داكشي راك عارف على الناس ولكن راه يمكن هذاك الشيء اللي كيبان ليا رجعت كتعامل معايا قاصح شوية. صافي هذاك الشيء اللي كيبان ليا، نهز حوايجي ونجي انا نعيش معاك. اشنو بان لك؟ صافي يا بابا، انا نهضر مع ماما ونجمع حوايجي صافي ونجي نعيش معاك، يمكن احسن. شوفي، اجي تعيشي معنا، غتعيشي معززه مكرمه، ولكن ما تقولي لامك حتى حاجة. غدا ان شاء الله فاش نكون غنوصلك للمدرسة غادي تهزي صويكك، تهزي امورك بلا ما تشوفك، هبطي عندي، خلي داكشي في الطوموبيل، نوصلك تقراي، ترجعي نديك نيشان اللي عندي للدار. شوفي، واش مريم كتعامل معاك خايب؟ لا بابا، كنشوفك كيفاش كتعامل مع اختي وداكشي كتعامل معاها مزيان. وتا انت غتعامل معاك مزيان. شوفي، انت هما عزاز عليها، مقطرين ليها من عينيها، وهذيك السيدة الله يعمرها دار والله. اما امك ما عرفتش مالها، واش هرفات، واش ما عرفتش مالها، ولات غا عرفتي ولا ما كتحشمش، والله ما كتحشم بالله. عمري عرفتي اش بابا. دايرة ليا بمعيور؟ عمري لا بابا. بزاف هادشي يا بنتي، كتعصبوها. بزاف هادشي على المرض، هادشي بزاف على المرض يا بنتي دابا هادشي. تنخرج من المدرسة غدير شي فيديو باينه. شوف يا بنتي، ما تبقاش هاد les vidéos راه هما باش نمشي الحركه، وان شاء الله نشري لبنتي حويجات جداد نشري لي ونخرجك آيفون. ونساريك. شوف يا بنتي، اللي بغيتيها هي اللي غتكون. صافي اختي، الله يستر عليك، ولا ما تبقاي كاعيه دابا، ومن قبيلة وانت كترحديها بوحدك. ها ماما راه هي هكاك، الله يهديها. انا كنصبر على بزاف ديال الحوايج، وانتي عارفه هادشي على وجهك ووجه باك وجه اختك. كندوز شحال من حاجة، شحال من حاجة، شحال من حاجة، سباتني وطلعات اللايفات وطلعات هادي وهكاك، وانا صابره. ولكن دابا سمحي لي، ما بقيت ندير حتى بوجه شي حد. انا غنطلع عليها فيديو ونشرح للناس اشنو كاين. منك ليا دبر راسك اختي، الصراحة نيت سرها. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ سمحوا لي، درت هذا الفيديو هذا في هذه الوقيته هذه. المهم انا جيت ننبهك لاخر مرة. هذيك السيدة ما بغاتش تفرق عليا، عييت ما هي كدور من هكا وانا كندور من هكا، ما بغاتش تفرق عليا حتى من بنتها. هي تقول لكم الشهادة. والله يهديها، الصراحة سنزات فيه ماما. الله يستر عليك، دخلي سوق راسك، اعطي راسك الراحة واحد شوية. مالك على هاد الحالة؟ كيما شنو دارت لك؟ هي كتعامل معنا مزيان وعايشين معها حنا بخير وعلى خير. دابا انت كتشوفينا كنخرجوا وكنضحكوا تتسحبي راسك ما عرفتش حنا شنو هو. حنا ماشي داتك لينا، حنا راه حنايا اللي بغينا نمشي نجيو عندها حيت كتعامل معنا مزيان. انتيا راسك قاصح، ما كتعامليش معنا مزيان، باغي حنا نعيشوا حريتنا، حنا ما باغينش حنايا نبقاو حنا في هاد الصداع كامل. انايا تصبرت عليك بزاف، ولكن نتيا ما كتستاهليش عوج الركابي، جالسة كتعايري فيا. انا راه لالاك، انا راه بوكريشه ما خداني حتى بغاني، انا راه كيحماق عليا. بلا ما تبقاي تما تطلعي فيديوهات وكديري راسك سخفتي وكتبكي وداك الشيء، هذاك الشيء ما مسلككش معايا حبيبه. انايا المشاهدين ما عارفينش حقيقتك، انا واحله في روحي وكتعصبي فيا. الله ياخذ فيك الحق، هاك حلت الركابي. سيري شوفي غير قناتك بعدا ديال دارك. صافي شوف الله يرحمك الوالدين ماما، شي حنا ما بغيناش هاد المشاكل كامل. دابا انت بغيتي تخرجي في شو، انت تخرجي في فيديو، حنا نخرجوا في فيديو مع الشيطان. ماما سيري تكمشي لك مع راسك بلا ما تبقاي تخلينا نزيدو في هاد الشيء كامل. واخوت اش غنقول لكم والمشاهدين، وبارطاجيو هاد ال live، بغيت كلشي partager باش انا بغيت نهضر على واحد الموضوع اللي دارني في خاطري بزاف. واش عيب طلع دوزتي ولات كتخرج عليا في فيديوهات، وبناتي ولاو كيحرشوهم عليا وداوهم عليا. الله ياخذ فيهم الحق، كلشي من راجلي بوكريشه. والله لا بقات فيك بوكريشه، انا وياك بالمرصاد. عقلتي ملي كنت كنطيب لك الدجاج وشحال كليتي بديال الشوا، وجي ديك النهار. تسيلبت في عويناتك باش انايا نعطيك الفلوس وتبدل الطوموبيل. والله لا كانت لك الشلابي، عرفتك علاش مطوي عبلاتي عبيه ولا بيك. غير تسنى يا الشلابي يا بوكريشه، انا وياك دواصك كلهم غادي نحطهم، كاع داكشي اللي كنت خازناه سنين غنحطو للمشاهدين، وغادي نشفي فيك كلشي ان شاء الله. في المرض تجلس في شي قهوة ينوضوا لك الناس يعايروك. كتسمع ابو كريشه ولا لا؟ والله لا بقات فيك. انا غنوريك العيالات الحارات. حقرتيني حيت لقيتيني وليا، حيت لقيتيني مرا تابع ديك الكرداسه ديال مرتك. والله لا بقات فيك. بلاتي عليك، بلاتي عليك، انا وياك عبيه ولا بيك، وغنوصلوا ان شاء الله حتى المحاكم. يلا والله يا بوك لا بقات فيك، وغادي نربيك وغنوريك هادشي كامل اللي مخرج عليا. دي عليا انا بناتي تحرشهم على بويمتهم، وانايا غادي نوريك. وتتي ديك الشارفه العقروشه غنخرج على بوك بفيديو عبلاتي. مرحبا بكم. يا واش عجبك الحال؟ عجبني الحال ابو. ايوا مزيان. داكشي وانتي زوين. باش تعرفي معزتكم عندي، لا انت لا اختك شديت الطيابه على ودكم. لا خطير. زيد حبيبه. على حسب هذيك المرة خالتي درتي الدجاج بهذوك وراه انا هادشي اللي عطا، راه ما كنعرفش نطيب، غير سمحوا لي وصافي. هو خصك تعلمي ما يبقاوش يعايرونا. ان شاء يا الله. بابا نسيتي المناضه ما جبتيهاش. واش شتي على المناضه؟ ايوا جيبيها انت. ايوا شتي. وانا عزيزه عليا كوكا انت عارف. واخا بنت تكوني هانيه. صافي واخا ماشي. هاكا حبيبه هاك. مرحبا بكم. صراحة الطيابه اللي جبتي الله يعطيها. ياكي بعدا بسم الله. كتعرف طيب. الله يهديك بنيتي، الله يهديك بنيتي، لا ما وليت تسمعي ليا لهضرتي ورجعي انت واختك بركم عليا خويتو عليا الدار. واش بقيت غير انا وخوك الصغير واختك الصغيرة؟ راه حشومه هادشي وعيب وعار، ضحكتوا فيا الناس. شوفي يا ماما الله يرحمك الوالدين، عرفتي ربي اللي عالم بيا الحلاقة مضروني من قبل وانا كنغوت معاك. الله يرحمك الوالدين، انا جاية ندي غير حوايجي وغنمشي بحالاتي، انا ما بقيتش باغا نجلس معاك في هاد الدار. واش كتفهمي ولا لا؟ علاش بنيتي؟ بغيت نعرف واش انا اللي والداك ولا والداك مريم. الله يهديك بنيتي، الا ما جي رجعي انت واختك وعيشوا معايا هنايا. ياك انا بنيتي ضربت عليكم تماره ونقشت عند عباد الله على قبلكم، وكنت كنلبسك احسن لبس، وكنت اي حاجة كنتي كتبغيها كنت كنديرها على قبلك. الله يهديك بنيتي، الله يهديك. يا ماما ما باغاش اختي نرجع عندك، انا ما بقيتش لاقيه معكم راحتي، باغا نخرج اختي، انا باغا ندور، باغا نتسارى، باغا نعيش حياتي، ماشي انا باغا نبقى نتخشى في اربعة الحيوطه. ياك صافي عمرات لك هذيك راسك، ولات كل نهار طوطح بك في الزناقي، من قهوة لقهوه، من وريده لوريده، ومن جريدة لجريده. هضري الله يهديك بنيتي، ربك غيخرج عليك، راه كيجمع بك غير الفلوس، لا انت لا اختك راه كيستغلكم. الله يهديك. انا انت قرا الله يرحمك الوالدين، ياك دابا درتي لنا هاد الحالة مال نوضي ما كلها خارجه في فيديو مالك؟ ياك خارجه طايري بوحدك. وانتوما اللي كل نهار دايرين عليا فيديو ايوا انت وتعايري تجاوبي بيا. معانا. ياك انا كنجاوب معاكم، كنجاوب على حق عباد الله، وعباد الله خاص الناس يفهموني، وعباد الله انا راني مظلومة ومظلومه عباد الله، هادشي كامل اللي كديروا فيا راه ما كيفرحش. لا عاقبك عباد الله حيد عليا بعدا. ياك بنيتي وسيري راكي مسخوطه وغدي سخطي، انت يا مسخوطه يا الكافره بالله، انت كافره بالله، وليتي عاقه.